نعيط للجيران اللي يعيشوا معايا. Le chat, oui, le chat. ربي يحفظهم ليك ان شاء الله حبيبتي، ان شاء الله لينا، ان شاء الله يحفظ لك وليداتك ان شاء الله، ويحفظ لنا وليداتنا الكل، ويعطينا صحتنا ان شاء الله يا ربي، وربي يرزقنا ان شاء الله. Heureusement ما نقلتش البنات، الدار عاد ما تكفينيش. امين اختي، امين ان شاء الله. Heureusement ما نقلتش هذيك المرة كنت حنقل. La crème شحال في عمرك؟ ما عندوش دخلك انت شحال في عمري. ربي يحفظ لك وليداتك ويفرحك بهم ان شاء الله. على بال au bois d'or ان شاء الله حبيبتي، ان شاء الله يا امين يا ربي. لكن عندك وليداتك ربي يحفظهم لك ان شاء الله. الدنيا الصيفية مريم ميرسي. تهدد في واحد مزوز ما حبش يخلصها. قولي والله سارة. إيه حتى هما يحبوا يخرجوا مع النساء ما يخلصوها، باش خاصو يخلصها هو تانيك. واش قالت له ندير لك يا سارة؟ يا يما يا يما. واحد النهار كنت معدية، كان عندي واحد ال copain تاعي بنات، انا معدية مع ال copain تاعي ونلقى واحد المراة قاعدة تتحرك مع الراجل هيك بنات، فهمت؟ وحنا حابين نفكوهم زعما، رحنا باش نفكوهم يا البنات. كي جا c'est quoi l'histoire؟ L'histoire هي وحده قاعدة تخدم، المهم ربي يسهل لها مسكينه، وقالها واحد قالها تروحي تحكمي la chambre وانا نجي تما l'hôtel، وتلاقاو تما في l'hôtel. كي جا تميت المهم داروا واش داروا وخلصها، بصح la chambre تاع l'hôtel ما خلصهاش هو، خلصتها هي. وهو تحت في قدام l'hôtel et tout قاعدين يضربوا في بعضهم. حنا جينا باش نفكو. سلام حبيبتي، انا سوسو سكيكدا نسكن في فرنسا. الناس سكيكدا والدخله الشابة نموت عليك. أني سمعت ريبيكا تهضر عليها، قالت لها ما يستاهل خليها تفضح خداع مرته. والله شوفوا انا نقول لك mais merci، راك عمبالك ريبيكا صاحبتي ونحبها وكلش، فهمت؟ بصح والله شوفوا كي تشوفوا واحد كيخدع مرته والله حاجة faut pas تفتحوا البنات، والله faut pas تفتحوا، c'est pas bon. Parce que يجي نهار وبالكش ربي يهديه tout ça، وبالكش على جال الفضيحة هذيك احنا المراة هذيك تطلق ويتشردوا الولاد، فهمتوا؟ يعيشوا هكا مساكن يتامى. كي تشوفوا ما تهضروش، نهار تسمع ميرسي، نهار تسمع مرته وحدها الله يسهل، والله تشوفوا الله يسهل. Mais باش واحد هكا يهز قوادك سخونة هكا ويديها يشوف واحد قاعد بالكش غلط ومن بعد الله غالب، احنا كلنا غلطوا في حياتنا. خليهم دبر راسهم، والله دبر راسهم. انور merci mais merci. انا قلت لكم انا ندمت vraiment كي طلقت انا من عند راجلي. قلت لكم البنات ندمت، فهموا، ندمت. Fallait pas. شفتوا راجلي ما تقولوليش، ما قلت لكم، ما قلتوليش. انا قاعدة مع راجلي كما مربي وليداتي tranquille معاه والله. سلام عليا والله حبيت نتلاقى. Oui فهمت الموضوع، فهمت. دبر راسك. نا انا عطيت لكم conseil ليكم انتم البنات والدراري، كون تشوفوا واحد ولا وحده ولا واحد ما عنده واش دخلكم فيهم دبر روسهم. نقول je dis bien وحده ولا واحد، بالكش ربي يهديها وبالكش ربي يهديه، tout simplement. هذا واش نقولوا، وبينهم بون مولاه خلاص. اما المشكل باش تجي من عندي انا، ميرسي صابرين العز comment تشوفها. اما المشكل باش يجي من عندي انا، نروح نقول لوحده، نقولها راجل كشتو مع وحده، تسمى ما نحبهاش البنات، فهمت؟ تسمى ما نحبهاش، حابة نفزد عليها، c'est pas حبا فيها، c'est la vérité، هذه la vérité، parce que ما عندي واش داني الهضرة اللي خاطيتني. كاينه الناس ربي يهديها puis c'est tout، كاينين اللي يخربوا البيوت. كاينه وحده، شوفوا والله يا البنات نقول لكم واحد الحاجة، انا الحوايج هذوما اللي نهضر لكم فيهم parce que راني عشتهم، فهمتوا؟ وحده يا البنات تجي تهضر لي في الراجل تاعي والراجل تاعك والراجل تاعك والراجل تاعك، كي والله يا البنات واحد النهار صح حتى نقرت لي وحدها البنات، قرت لي الراجل عطاها واحد الضربة هنايا زرقاء، موالفه ديما تلقاها ساعة ما تخبوش من ساعة من ساعة من ساعة من. واحد النهار يا البنات قرت لي وحدها، قالت لي راجلي هو اللي ضربني من هنا عيني زرقها لي. قلت هذه كل انت نهار كامل تحرشي في على راجلي، راجلك دار وديري له واعملي له، وانا كنت جيت منك وما نعرفش هو، وانا c'est vrai ناخذ الراي تاعها ونروح نتعارك مع راجلي ونروح ندير عليه غريندايزر وما نعرفش هو، وهي نهار كامل يخبط فيها كل ساعة يفلقها من جهة وساكته ما تقول والو. هاي عيني parce que كاينين نساء خداعات بزاف يا البنات وما تقبلوش، كاينين ناس يغيروا منكم هكا، ما عندكم والو، ما عندكم والو، يغيروا منكم لله في سبيل الله. المهم حابين يخربوا هذيك الدار والسلام عليكم. وانا قلت لكم البنات يقسم بالله العلي العظيم، راهو اللي تعرفوه خلي ما تعرفوش، راهي الدنيا فزت comme vous pouvez pas imaginer. هاك ما كانش راح طيشوا هذا باش تلقاو واحد من السحبه، ولا الراجل هذا يطيشك انتيا باش راح يلقى حورية خير منك تاع حورية الجنة ولا شنو. يا ما كان والو، يا مرا اللي تعرفوه خير من اللي ما تعرفوش، يا رجال يا نساء، صدقوني هذا الشيء اللي نهضر لكم فيه راهي عن تجربه. نساء تاع درك هذوك اللي قاعدين يخدموا هذوك ربي يسهل عليهم، راهم يحبوا في الدراهم، حابين الدراهم tout simplement، فهمتوا يا رجال اللي مزوزين؟ احكموا نساء تحكموا قعدوا tranquilles، راهي السيدة كثرت، راهي مشاكل بزاف، راهي الدنيا راهي تضرب في الغبرة، تضرب في الكاشيات، لا اله الا الله محمد رسول الله. اللي تعرفوه خير من اللي ما تعرفوش، ديوها من عندي انا، عن expérience، عن تجربه، ولا اله الا الله محمد رسول الله. وراني نهضر معاكم ونعطي فيكم des conseils من القلب تاعي انا. راني ندمانه البنات، نقول لكم راني ندمانه والله صح، كلهم كيف كيف، بصح لازم لي راف. وشي ولي راف حبيبتي يا البنات، يا البنات باش تعيشوا مليح يا البنات. شوفوا خص عين هكا تغمضوا عين وعين تحلوها، فهمتوا؟ شوية هكا غمضوا عينيكم، انت كي تروحي زعما تشوفي في التليفون تاع راجلك واش تلقاي فيه، تلقاي فيه المشاكل، تلقاي فيه، c'est pas la peine تشوفي. تهضري له على امه ما يحبش على امه، تهضري له على خوه ما يحبش على خوه، تهضري على اخته ما يحبش على اخته. ديها في دارك وفي وليداتك وقعدي tranquille، والله كيما عايشي الحياة تاعك، والله غمضي عين وحلي عين والسلام عليكم، وعقبي الموجه اللي تجي هذيك اعطيها هيك بظهرك هكا وكوني صحيحه وقفي والسلام عليكم، عقبي. هذا واش راح نقول لكم انايا، faut les preuves. Mais كاينين حبيبتي، كاينين يعرفوا كيف يهضروا tout ça، يفسدوا ال couple tout de suite، tout de suite يفسدوا ال couple حبيبتي. انا نقول لكم صح، اللي يجي يقول لكم راهو يكرهكم ما يحبكمش. ما خي تقعدي مع راجل تربي وليداتك وكلش، تربي بيهم وامهم، والله داري متمرمده كيما حالي، متمرمده نص لهيه ونص هنايا، وما لقيتها من هنا لقيتها من هنايا. هادوك ça va، هادوك راني كبرتهم، هادوك الولاد ça va الحمد لله معليش، هادوك الصغار صافي ما رجعوا. ايه يا هم. المرأة ماشي مليح تخرج سر دارها، c'est 30 سنة حبيبة. Ah oui، faut pas تهضروا على الرجالة تاعك. انا نقول لكم صح، faut pas تهضروا على الرجالة تاعك، faut pas. صرات مشكل انتي وراجلك، خليه ليك انتي وراجلك، روحي عند امك ولا je sais pas، ما تهضريش لاي وحده، ولا وحده vraiment صاحبتك vraiment تاع الصح tout ça، اللي طاع فيها ça fait longtemps، تخبي ال secret تاعك وكلش، فهمتوا؟ كاين حوايج يتهضروا، كاين حوايج ما يتهضروش. Comment tu vas, Citron؟ Ça va, ma chérie؟ Ça fait longtemps que je t'ai pas vu. S'il y avait des preuves, le divorce, c'est pas une solution. C'est pas une solution يا البنات ال divorce. انا قلت لكم الرجالة الكل يترومبيو نساء تاعهم، كاينين اللي يتوبوا، كاينين اللي ما يتوبوش، فهمتوا؟ كاينين اللي عنده vice وكاينين ما كاش. شوفوا شوفوا، مادام الراجل ما تبينيلوش باللي راكي عن بالك، يبقى toujours يخاف منك، فهمت؟ Mais une fois يفيق يقول لك عن بالها وما دارت والو tout ça. خليو الراجل ديما خايف منكم، خليو ديما خايف منكم، ما تقولولوش tout. Faut pas. وراجلك هو مش خوك ولا ما نعرفش، هو مش واحد من la famille تاعك. راجلك هو كي يتبدل يولي لك عدو des fois، فهمتوا؟ Faut pas تقولوا كلش للرجاله تاعكم. Mais bonjour ma chérie. نعرف وحده من امريكا ساكنة ما عندها وقالت لها الشركي تتلقاي بها، نقول لك راني هايلة بخير الحمد لله. لا اله الا الله محمد رسول الله. بصح ماهيش ساهله الخيانه، توجع يا حبيبتي. انا نقول ما قلت لكمش انا اكسبتيو الرجالة تاعكم يخونوكم. كي تسمعوا vraiment، كي تشوفوا vraiment بعينيكم وكلش، bien sûr تهضروا كلش، bien sûr تهضروا على الحق تاعكم. قلت لكم كاينين الرجالة c'est bon كي يغلطوا من بعد يقول لك سمحي لي، c'est bon مابقيتش ندير الشيء هذاك. C'est pas la peine ديري من الحبة قبه وما نعرفش هو، c'est bon سمحي وخلاص. نشوفها قالها بهم بصح jamais تدخل السر دارها. Faut pas الرجال ما يحبوش كي تهضروا السر تاع الدار، ما يحبوش البنات. والله قداه وحده طلقت على السر تاع الدار تاعها البنات. شو تجي مع وحده هيك تهضر لها وراجلي، وانا راجلي كيفاه يرقد وكيفاه مشبعني وكيفاه ممتعني وواش يدير لي وواش يشري لي واش يحطني. لا انت واش دخلك؟ علاه تهضري الهضرة هذيك كل؟ علاه هي تجي معاك في الفراش قاعدة تشوف كيفاه واش قاعدين نديروا مع بعضاكم؟ Est-ce que عن بالها واش يقضي لك واش ما يقضي لكش؟ لا تقولي لها. كاينين وحيد طلقوا على جال القفه. قلت لكم المراة هذيك المرة واش دارت؟ جارتها شافت راجلها متهلي فيها ديما يقضي لها القفه وكلش، هيا يا سيدي كيف تروح تعمل لها. هي كانت واحد المراة تجي تعاونها في ال ménage de temps en temps، كيما نقولوا تجي مرة في السمانه ولا حاجة. قيدتها هذيك جارتها، هيا واش دير لها؟ تعطيها سيدي، تعطيها السحور. قالت لها كي نعطيك السحور روحي ديري في الماتله ديك الكبيرة البنات، دخلي تميتك تكوني تنفضي. المهم قلت وهذيك كي des fois كي تخلي المراة هذيك وتروح كيما نقولوا الحمام ولا حاجة وهي تفضل confiance فيها. المهم حشته لها vraiment في المطرح وخيطاتو tout de suite. وهذيك جارتها قالت لها هاكي الدراهم، عطاتها الدراهم vraiment صحاح. هيا المراة ديك قعدت شوية هكا وطلقت من عند الراجل تاعها، طلقت هي والولاد تاعها، كل واحد راح. المهم كل واحد حكم الطريق تاعو. تروح ليام وتجي ليام، تمرض هذيك المراة هذيك الخدامة هذيك، تمرض، ربي يستركم يسترنا، تمرض ب cancer هكا. قالت حوسوا لي على المراة هذيك باش نطلب من عندها السماح. راحوا يحوسوا عليه la famille تاعها كلش. كي جات قالت لها يا اختي، قالت لها سمحي لي كلش، راهي جاتك فلانه عطاتني سحور وحطتني في المطرح كامي ميرسي عمري وهكا وهكا وهكا. Faites attention على ارواحكم، ما تقبلوش اي وحده، تقبلوش البنات، ما تقبلوش. كاينين مرض نفسيا، مرض نفسيا. وقلت لك المراة صاحبتي انا نعرفها، هو نهار كان يدبس فيها وهي تقول لك ça va وانا نحكي فيه، وانا كي نجي نحكي لها كيما نقولوا مشاكلك مع راجلي، وانا كون جيت انايا وديروا له وعملي له وانا نزيد نروح ليه وتزيد تشعلني، وانا كنت صغيرة ما نعرفش. حتى نهار قلت لكم لقيتها قدام مرة، ساعة تقول لي طحت، ساعة تقول لي هيك، ساعة تقول لي هيك، حتى نهار نلقى عينها زرقاء tout ça وكثر عليها الضغوطات بزاف، حتى نقررت لي منين شريتي بدعية هذه حبيبتي؟ شريتها marché Soleil 6 euros ولا 10 euros ولا ما شفيت البنات. عملول كي رحت لمارسيل البنات شريتها، لقيتها c'était la dernière parce que رحت في الشتاء. لقيت كانوا بقاو زوج، كانت وحده bleu ciel وكانت ال vert هذيك، هذه ال vert هذيك. même كاينين في ال marché، يروحوا ال marché تلقاهم مش غاليين. صحابات ما كانش في هذا الوقت، يخليو الديور، ما بقات صاحبه، ما بقى صاحب، ما بقى كل شيء عاد يخوف يا البنات. كش ما نعرف هكا كاش طالب هكا كاش حاجة، ندير حاجة لراجلي problème باش كاين، parce que يكون يدور بواحد اخرى كش ندوك فيه كش ما كاينه حاجة، تروح كش ما دير له سحور ولا حاجة. المهم اختي كيما الماكلة تاع السحور ما توكلوهمش c'est tout، parce que الماكلة c'est pas bon، الماكلة ترجو في الرجالة تاعكم. كاش كتاب كاش حاجة هكا simple هكا، faites-le pour ليكم نتوما باش ما تتشردوش نتوما والولاد تاعكم، خموا على الولاد تاعكم. ها واش نقول لكم نتوما نساء خصكم تفكروا في الشيء هذا كله. والله يا البنات كون ما جيتش نحبكم ما نهضرلكمش كيما هكا، جيت نكرهكم ما نقولكمش الشيء هذا كله اللي قاعدة نقول فيه. يا وحصل كامل يجي كذبتو البنات. قاعدة نسوفري مع ال four هذايا. المهم شوفوا البنات كيف يجي، كون جات la crème fraîche من الفوق يجي encore mieux البنات، mais لا غير ما كانش la crème fraîche بزاف. هيا هذا هو العشاء تاعنا خلاص الحمد لله. سنجبد وحده معاكم نقسمها البنات باش تشوفوها كيف يجي من الداخل. خصو يجي فيه بزاف la crème fraîche باش يجي شوية دايب هاك البنات. هذا ناخدو peut-être. يعطيكم الصحة البنات، ميرسي. شو كي ما كانش la crème fraîche dommage. ها كيف يجي من داخل البنات، juste شوية crème fraîche c'est tout البنات ويجيك مطريق ما يجيش يابس كيما هكا لا غير. المهم la recette مليحة جربوها. C'est trop bon البنات. ما يديروش مليح، واللي تحب الحار ديروا فيه شوية حار. عم بالك البنات جاني كي المحاجب، اقسم بالله جاني كي ال goût تاع المحاجب. même الريحة. اعطوني شوية les cadeaux البنات، غدوه نروح نقضي لكم ندير لكم واحد الحاجة اخرى. شابه دليله قالت ما خدعنيش، اي تكذب هذيك خدعها ماشي غير مع خديجة العباسية. D'accord. لينا ميرسي. حرحروا نتوما ديروا ليه هريسه. Oh, c'est trop bon, bien, attends. أرواح هدايا هنايا، أيا هوب. يعطيكم الصحة. ساهلة البنات، vite fait. Même pas 10 minutes, c'est bon. Étoile, salut mon cœur. اي يعطيك الصحة مروان، يعطيك الصحة، merci. Recoucou Sophia, salut ma chérie. اعطوني شوية cadeau البنات، ما راح نقدر لكم نجيب لكم ندير لكم une recette. غوز دبي وديك c'est pas de l'or ma chérie، تاع شاين، دب تاع شاين، هذا وهذا دوبغو. تي كنت تشوفي واش كاين في شاين ma chérie. انا مبقاش عندي ذهب البنات، سرقت deux fois ولا troisième fois يخي عم بالكم بعتو، كانوا صراولي مشاكل ومن تما ça y est تقهمت على الذهب البنات. دوك البنات parce que عندي je sais pas كي يعود الصيف كيما هكا البنات نحب نلبس، هادي جيت عام الاول البنات ماشي العام هذا، فهمت؟ كيعود الصيف كيما هكا نحب نلبس نشان هكا، ولا نحب نلبس مقيسات ولا حاجه في الصيف، surtout في الشتا je m'en fous. C'est trop, merci ma chérie. شكون اللي قالت لي درت كيما نتيا؟ عصام ميرسي. شكون اللي قالت لي طيبت كيما نتيا؟ لهنايا. البنانه ما نقولكمش كيفاه البنات، c'est trop bon. سهلة vite fait. Voilà, c'est trop bon. Bon البنات الشي اللي طيبت هذا ساهل البنات والدراري كيف كيف، ساهل مال vite fait. دليلو bonjour، تعلمت منك المقرود ونحبو يجي يهبل. ليندا بصحتك ma chérie. انا مازالت نحط لكم بناتها، مازالت نحط لكم des recettes ان شاء الله. دوك يبرد ديك شويه الحال ويكون عندي الدراهم يوصل بنات، ودوك vous inquiétez pas نحلو des lives بزاف لهنايا. عاونوني juste نشري les ingrédients البنات هكا. والبراج تعرفي ديريه ولا لا؟ نعطيك المسمن، نعطيك المحاجب، المقرود، البراج، الكسكسي، البركوكس. درت لكم الرفيس هذاك اللي نديروه في العرايس تاع العرايس تاع بكري. درت رفيس تونسي تانك، ورفيس تاع العسل هذاك. الحمد لله يا ربي. كسرة حرشة، وي درت الحرشة تانك، تشفى شخشوخة. الربلاج ما نعرفش درتها في اليوتيوب ولا لا. حطيت في اليوتيوب ماشي غير، حطيت لكم كيف تفتلو الكسكسي وكيف تفتلو المحمصة البركوكس هذاك، وكسرة تاع الشحمة المسمن. و toujours نجيب لكم انا الطريقة السهلة خلاص البنات، يعني تاع اللي تتعلموا vite fait وتجيكم ماكله بنينه. واش طيبت درك البنات c'est trop bon. واش هو خاص شوية la crème fraîche، يعني بزاف تزيدو هكا باش يجي طري c'est tout. Mais même جاية بس كيما هكا البنات trop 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 bon ما شاء الله والله. انا depuis hier j'ai pas mangé، ناكل وحده درك وناكل وحده من بعد. Après je vais manger une pêche, après c'est tout العشاء تاعي. وبكري كنت ندير خبز الدار، كنت ال four البنات ال four هذا شحال ندير خبز الدار قدك انايا، وفا ندير خبز الدار وحده قدك ضربه وحده، كنت ندير فيه plein de choses et tout. Dommage. Merci بسمة ربي يحفظك. Pardon. وعلى ما تعاونونيش زعما والله، je demande pas l'impossible. ندير لكم واحدة شواب هكا تاع la cuisine. لوليتا bonjour mon cœur, comment tu vas? Ça fait longtemps je t'ai pas vue ma chérie. T'es partie en vacances? قلت لكم ندير لكم محتوى شباب تاع la cuisine. عاونوني البنات، غدوه نروح نقضي tout c'est la fin du mois، نروح ندير لكم كاش، ندير لكم حوايج ملاح البنات. Ça va, Lolita, t'es rentrée, ma chérie, de vacances ou là, t'es pas partie? Non, pas encore les vacances. Ah, d'accord. Toi, tu prends les vacances le mois de septembre, à mon avis. Parce que انا نقول لكم صح، les vacances في الصيف كيما هكا ما نقدرش عليه البنات. En octobre encore mieux, encore mieux, parce que la chaleur كيما هكا je peux pas. انا soit نروح في juin soit نروح في سبتمبر هكا، فهمتي؟ الصيف كيما هكا واو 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 واو. الصيف هذا خاص la montagne. يعني بالكم كي تكبروا وتوليو تحبوا حوايج اخرين مش كيما بكري. والله la mer هكا كي تكون le soir، هاي la piscine juste حدايا البنات ما نروحش. رحت مرة واحدة la piscine c'est tout. Marseille on a tout الحمد لله. لوليتا بصحتك مارسي حبيبتي، نموت على مارسي. C'est bien ma chérie, j'aime trop cette ville والله. كي رحت ميت كنحس روحي في البلاد، فهمتي؟ Y a de tout، كاين كلش فيها ما شاء الله. En plus البحر franchement كي نقلق ونروح تميتك ça me fait vraiment du bien البنات والله. لا اله الا الله محمد رسول الله. الخدمة راقده معنا اليوم. Nabil, salut, comment tu vas? Je suis partie à la mer hier. بصحتك ma chérie, bah la mer قدامك ma chérie, tu peux aller tout le temps. Sophia, ça va ولا ça va؟ T'as pas trouvé un vieux point؟ Je cherche pas, je cherche pas. Ça y est. Ça y est. Où je vais le trouver, moi؟ Je suis toujours à la maison. Et même, je trouve, je veux pas. Ça y est, je suis dégoûtée, أنا. Dégoûtée de la vie. أنا حابة نعيش لولادي، نعيش لعمري أنا، ليا أنا. ماشي كيما حنا هنا في باري غير تقلق. لين تسكني في باري؟ D'accord, oui, باري ما فيهاش البحر et tout. مش مكتبه بزاف. ان شاء الله نجيب طفله ونسميها مكه ان شاء الله. صوفيا ان شاء الله يا ربي العالمين يا ربي. Allez à la maison de retraite. علاه قعدتك في الدار تاعك قاعد تصرف عليا؟ يا سيدي لكن قاعد تصرف عليا وتخلص لي في كاع les factures. يا سيدي معليش، اجبد la paie تاعك، قص la paie. عن بالك point شكون يتحاسبني انا؟ تحاسبني البنكه، بنكه relevé bancaire هذاك يجي الاخر تاع الشهر هذاك، هذاك هو اللي يحاسبني قدا خرجوا قدا دخلوا c'est tout. اما انا ما نسمح حتى لواحد يحاسبني انا في حياتي مهما كان. صوفيا ميرسي عمي ميرسي، كشنا ان شاء الله نجي ليا. Faut pas dire ça، مازالك شابه. ايه حبيبتي، المرض يطيح البنات، فهمتي؟ المرض يطيح. حكينا على صاحبك امراد. Pourquoi تهضروا toujours على الخماج؟ Pourquoi تحبوا toujours الخماج؟ واش يهمك انتيا؟ انا نحكي لك، انا كان عندي صاحبي ورحت معاه في الطوموبيل، c'est quoi ça؟ لا انا مازلت انا يعني في الظن تاعك انايا تاع الطوموبيل، انا نروح يمخضوني انا في الطوموبيل، mais ça va pas. J'ai l'âge تاع الشي هذاك انايا خماج. تكوا انا كي نشوف واحد عنده طوموبيل هكا je cours comme une chienne، هكا نروح نجري في وراه باش نركب في الطوموبيل تاعو. N'importe quoi, quelle mentalité de merde. Cœur blanc، سلام حبيبه. تعمريش راسك راه مكبوتين لا غير مساكن. صوفيا والله مساكن والله، بصح ما عندي واش حندير لهم انا. ايا نحيلك ستيلو، ماكش حاب تحكم قدرك وتحترم باللي المرضية قد امك اللي قاعدة تهضر معاك ولا خالتك، احترام ماكش حاب تحترم، ستيلو يتنحى والسلام عليكم. متغش كسرتي راسي معاك. Sauf si c'est Mercedes, n'importe quoi. Et alors, c'est la Mercedes, من بعد شكاين؟ Et alors, شكاين مرسيدس؟ انت باين تبيع امك على المرسيدس، نتايا باين امك تبيعها على المرسيدس facilement والله. J'ai مرسيدس، الا تلعب انت المرسيدس تاعك راح تلعب، راح تلعب. Je crois jamais كسبت في حياتي انا des Mercedes des Audi des ما. الا تلعب انت، ملي كان عندي الدراهم، انا كان عندي طوموبيلات نخرج فيهم من الكراج، انت تماتك مازالتي ما كسبتيش، مشي دي حكايتك وقود. يطمعوا فيها وين يا المرأة؟ Je sais صوفيا مكبوتين مساكن. اميكو نتبعك عندي مدة والله قلبك ابيض. Merci beaucoup امودو، ربي يعيشك اميكو. هما كل يحبوني، هما en vérité كل يحبوني، ماشي هو يحبوا ينرفيوني هكا باش نولي نسب. ما des fois نكون منرفيه نسب ينرفيوني، mais des fois كنكون مش منرفيه ما نسبش. قالت كلين دابا عليك شبعه جديدة، oui عندها حق، نفس الناس اللي مازال يهضروا عليها. هكا هبط لموناكو، هبط طلع لجنيف لهنايا يا الرب العالي. وتشوف وين تبان انت، وين تبان المرسيدس تاعك هذيك طوموبيل قطيفة كاملة من فوق الرب العالي. يما الناس واش عندهم، الناس واش عندهم، واش لابسه، واش كاتبه، وما تهضرش وما تحلش فمها. رخيص كيما هكا كلب باش عنده مرسيدس تاع 1900 طز، شاري بواحد 2000 اورو ولا 3000 euros، un truc comme ça، 4000 euros maximum، جاي يشرك في فمه هنايا كلب. حبوك والله كي زعفتي تولي تهبلي. صالح ميرسي حبيبتي، صحة عشاك، ميرسي ربي يحفظكم، صحة عشاكم vous aussi. Bon البنات je prends une pause، من بعد نولي لكم البنات، فهمت؟ نعطي لولادي يتعشاو من بعد نولي لكم. C'est clair ماشي غير.